نساوكم. دونك نكملوا الريزومي ديال الفلو فيزيك كيف وعدتكم. بالنسبه للريزومي ديال الفلو فيزيك غنديروا شحال من بارتي لا كتبتو معايا في الكور. كاينه البارتي الاولى ديال ديفينيسيون توجور. دونك ديفينيسيون ندير ديف هكا. البارتي الثانيه عندنا البارتي الثانيه هضرنا على باليتيزور. دونك غنجمعوهم بجوج. باليتيزور كونفويور. هنا استعملنا البارتي ديال دونك باش من خلي ليسباس غنديرو هنا بقى لنا الرابعه. عندنا 4 بارتي. باليتيزور كونفويور هذه ديال لي اي جي في، والاخرانيه ديال لي روبو ام او سي ان. دونك شارجمون ديشارجمون بيس. دونك هضرنا على الام او سي ان ولي روبو. دونك هادو لي 4 بارتي اللي عندنا. دونك نبداو بالديفينيسيون. شنو لي موكلي اللي تبقاو عاقلين عليهم؟ ديفينيسيون ديالاش تبقاو عاقلين على الديفينيسيون ديال فلو فيزيك. دونك شنو هو فلو فيزيك؟ قلنا غنبدا نكتب لي زابريفياسيون. قلنا هما لي موفمون ياك دو مارشانديز من امون حتى افال. دونك هادي شفناه في البارتي الاولى ديال ديفينيسيون ديال فلو فيزيك. شنو اللي فيه بين قوسين؟ فيه فلو ديكسبيديسيون فيه بارتي ديال ابروفيزيونمون فيه لا بارتي ديال ديشي تا هو داخل في ايفاكواسيون ديال لي ديشي. فيه بارتي ديال امبالاج اكسيتيرا. من بعد شنا في لا ديفينيسيون ابري فوالا. دونك شنا في بارتي ديال باليتيزور كونفويور. هذا غنقسمو دو بارتي. بارتي غنسميو حنايا باليتيزور، غنكتبو باليتيزور. اس و بارتي الثانيه. دونك شوفوا باليتيزور شنو هو. باليتيزور شنو هو باليتيزور؟ دونك عندنا il consiste ou bien c'est un système qui permet de grouper. donc انا نكتب لكم هنا. donc c'est grouper un certain nombre de colis. donc un certain nombre de colis. حنا نقولو دو بياس باش هكا يبقى لكم مزيان. دو بياس sur un support qui s'appelle كتبانه بالحمر وعاقلين لي باليت. هي سوبور اللي تنحط فوق منه لي بياس. قلنا هاد لي باليت مش ممكن يكونوا من ناش، ممكن يكونوا دونك دير هنايا نكملو. دونك ممكن يكونوا من لو بوا سي كلير. دونك قلنا بوا. ممكن يكونوا من ميتاليك. ممكن يكونوا ميتال. ممكن يكونوا بلاستيك. وقلنا كل واحد سا ديبون ديال لو شوا، سا ديبون ديال اللي عندك نتايا اش غتستعمل. كنتي غتستعمل لو فور
الا كنتي غتستعمل لو فور ما تستعملش البوا، ما تستعملش بلاستيك. كنتي غتستعمل لو لافاج غتستعمل بلاستيك، ما تستعملش لو بوا. ميتال حتى هو ممكن، غير الميتال البروبليم ديالو هو لو بوا. الوغ بالنسبه لا بارتي الثانيه اللي كنا شفنا لي كونفايور، دونك توجور غنمشيو هنايا وغنديرو كونفايور. دونك غندير شويه هنايا باسكو معليش. دونك غنديرو كونفايور. الوغ بالنسبه لي كونفايور، شنو هما لي كونفايور؟ لي كونفايور هما لي سيستيم دو ترانسفير. الا بغينا نشوفو دو ترانسفير احسن غتجينا مزيان. دونك ترانسفير جينيرالمون تيكونو ما بين لي بوست، اونتر مثلا اونتر بوست. تيكون ممكن يكونوا حتى هما باش بالشين، وممكن يكونوا بغولو. دونك هنا بغيت ناخد ليسباس، ما نديش كيفاش غندير هنايا في لا بريزونطاسيون. الوغ بالنسبه الريزومي بان لي هنا ما كاينش ليسباس، دونك غندير سويت، غندير لكم هنايا على لا سويت، لا سويت في باج اخرى. دونك غنرجع باج اخرى. نتوما بيان سور حاولوا تقادوا في باج وحده، فوالا باج اخرى. دونك رجعنا لعقلتو كنا قلنا ان الفلو فيزيك كاين فيه دو بارتي الاخرانيين اللي هما سميناهم لي اش جي في. البارتي الثانيه اللي هي فيها بارتي ام او سي ان اي بارتي روبو. دونك غنبداو بلي اش جي في. اش جي في شحال فيه من بارتي اش جي في؟ شنا فيه دو، فيه فيلو غيدي وفي البارتي الثانيه اللي هو لازر غيدي. بالنسبه للفيلو غيدي شنو هو البرانسيپ اللي تبقاو عاقلين عليه؟ انه تيكون عندنا ان فيل dans ou bien sous le sol احسن. fil sous le sol. voilà. laser guidé تيكون عندنا ان سكانر، un scanner laser اللي هو l'émetteur. c'est bon. et ضروري لي cibles ريفليكتيف، خص يكون عندنا البلاصه qui vont recevoir هذاك اللازر ريفليكتيف. voilà. monter sur le mur à l'intervalle régulier. هذا قلنا عندو لافونتاج، عندو بليزيور افونتاج. عندو فليكسيبيليتي، علاش؟ لانه ممكن et je fais flexibilité. عندو بريسيزيون كثر وعندو رابور مزيان. دونك بلوس بريسيزيون plus la précision. voilà. بالنسبة للام او سي ان روبو هضرنا على ان لي ام او سي ان. طب بالنسبة لام او سي ان قلنا انه نكتبهم هنا دي بوان. عندنا لي توريل ايفالوابل، توريل هما اللي تنحطو لي سي لو بورت اوتي évoluable. وعندنا les chargeurs هنا. الفو ميو نحيد لكم روبو باش ما يتخلطوش مع. فوالا.
tourelle évoluable وهضرنا على لي شارجور ا بلاطو وهضرنا على لي الوغ كاين واحد لابارتي تهضرنا عليها حتى هي مهمه اللي هما لي شانجور ا شين et finalement les magasins. هذوك لي ماغازان هما اللي اكثر يكونوا والبروبليم ديال الماغازان ديالنا ماغازان اشين الماغازان فيها لي بو رابيد ولافونتاج ان فيها بليزيور زوتي. اخر بارتي ديال الكور اللي كنا شفنا هما لي روبو دونك غنديرو هنايا على لي روبو. الوغ شنو هما لي روبو اللي قلنا روبو سي كوا ان روبو ديجا اللي بغينا نديرو ديفينيسيون ديالو شحال خصو يكون فيه لي كاركتيرستيك ديال الروبو خصو يكون مانيبيولاتور ولا كوموندي ياك يكون كوموندي et programmable شنو هما لي تيب اللي شفنا في لي روبو شنو قلنا لو روبو الاول اللي هو مانيبيولاتور تبع لوبيراتور ثاني قلنا سي سيكونسيال تبع المراحل والاخراني اللي هو intelligent c'est-à-dire il est plus flexible ممكن exécuter plusieurs tâches intelligent c'est bon ou les types l'affrène donc les trois types selon la fonction ou qui n'a les types l'affrène selon les coordonnées qui n'a جوج اللي هما ممكن يكون هاد لي روبو ممكن يكونوا التيب الاول سفيريك يعني فيه لا ليزون قلنا روتول بيفو والثاني التيب الثاني اللي هو بورتيك فيه لي غليسيير عندكم في الكور لي زيماج اكسيتيرا دونك جيسبر هاد تقريبا حطيت لكم لي مو المهمين الاساسيين في الكور الاول ديال الفيزيك من بعد غنشوفوا الكور ديال امبلونطاسيون ومن بعد ان شاء الله بالنسبه لللايف غنديروه من بعد ما نكمل امبلونطاسيون وغنناقشوا فيه لي دو كور اللي هما في الفيزيك اي امبلونطاسيون. بون كوراج والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.